السلام عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي عصير التين ال fresh. طبعا هذا عندنا عصير العنب، وعندنا هذا تين مقطع، طبعا هذا fresh يعني تازه، وعندنا ماي مثلج. أول شي نقطع، غسلناه وقطعناه، نضيفه وين؟ نضيفه بالخلاط. هسه نضيف التين ونضيف العصير. طبعا هذا العصير مركز يعني حالي حيل، ما يحتاج نخلي شكر لأن هو التين حالي والعصير. هسه نضيف الماي مثلج ثلج، وهسه نخلط. وهذا عصيرنا اللي هو عصير التين وعصير العنب. فرجاء جربوه واشتركوا على قناتي، وشكرا على كل من اشترك على قناتي. بس اريد بعد على مود تسووا لي واهس، على مود اسوي لكم اشكال، يعني اكل، عصير، حلويات، والف عافيه.